Salam alaikum. On va faire la vidéo qui a pour objectif pour maîtriser le modèle concernant béton armé ou béton armé. BOA. Donc غنحاول أول حاجة غادي نتعرفوا شنو كتعني هذه الكلمة BOA. دونك BOA كتعني béton armé ou état limite. Très bien. Donc بدأ فهمنا شنو كتعني الكلمة هذه béton armé à l'état limite. دونك أول حاجة نشوفوا البيطون. البيطون مناش كيتكون؟ البيطون كتكون من سيمون، من صابل، من كرافي ومن لون. أبخي عندنا لاغماتيك هو أرماتيك هذا فيه دو تيب. وبالنسبة للسيمون، السيمون كنعرفو فيها سيمون سي بي جي 35 سيمون سي بي جي 45 وكاين سي بي جي 55 عاد كاينه سيمون ساندل وسيمون ليتي وسيمون بوزلا. فوالا دونك سيمون بورتلاند اجور هذه ديال 35 كنستعملوها في شي حاجه نو ارمي، يعني فاش ما كنسيبورتيش لي شارج هذه نو ارمي بحالاش بحال البيبي، يعني بيطون دو كوتي بحال المورتي بحال لومبي. بالنسبه لل 45 55 هذه كنستعملوها في لي زيليمون بورتور، يعني بحال السمال بحال لي بوطون لي بوت انسيسيوت. سيمون كتعتبر ان ليون هيدروليك، يعني هو ستان ليون، يعني مثلا درتي الصابل والكرافي والبور ما يتجمعوش. دونك ان ليون هو سيمون ستان ليون. دونك ستان ليون اش كاين دو تيب ديال ليون، كاين دي ليون هيدروكربوني ودي ليون هيدروليك. ملي كتسمع ان ليون هيدروكربوني فيه البيتين فيه الزفت، ليون اللي كنشوف باش نهضروا هادشي، وكاين ليون هيدروليك هو اللي عندنا به غرض كيحتاج لو هيدروليك لو. دونك فوالا بالنسبه للصابل فيها ثلاث ليسين، كاين الصابل فان وكاين الصابل موين كاين الصابل دو. وبالنسبه للكرافي حتى هي نفس الفكره، الكرافي حتى هي فيها ثلاثه، كاين جي 0 وكاين جي 1 وكاين جي 2. هذه عندنا ديامتر محصور ما بين 7 و 8، يعني فان. وكاين هذه عندنا ديامتر ما بين 8 و 16، يعني موين. وكاين يعني جي 2 اللي ديامتر ديالها محصور ما بين 16 وما بين 2، يعني 32، يعني ولو لو دكاشاج تكون مخيم. لو دكاشاج بزاف الناس كيصحابوا واش ان واخا يكون نص، لا خاص يكون بروبر. ملي كتبغي تبني خاص يكون عندك لو بروبر. دونك فوالا شفنا بان البيطون سو كومبوز بار 4 اليمون. ممكن نزيد لا جيفون، ممكن نزيدو لا جيفون، هذا سي ان برودوي شيميك. هذا سي ان برودوي شيميك qui a pour but soit d'accélérer la reprise béton, soit de retarder la reprise béton, soit de colorier le béton, soit d'augmenter la résistance. Donc c'est un produit chimique اللي كتزيدو على حسب الحاله اللي عندك انت. مثلا باغي تعطل لو ريبريز بلوطون، باغي اكسيليري لو ريبريز بلوطوناج، باغي يخرج ان بلوطون بالاحمر مثلا، tu veux colorier le béton, donc تستعمل زاجين. هادو سون دي برودوي شيميك. دونك قلنا هذا هو الثاني تاع البيطون. قلنا سو كومبوز هكا 5 اليمون. سيمون شنو هي التيب ديالو؟ صابل فوالا لي تيب ديالو، كرافي فوالا لي تيب. دونك قلنا ليسونسيال هو يكون عندك انا بروبر. لا جيفون شنو دابا لا كاين دو تيب، كاين لا ماتير اللي عندهم
غادي نكتب هنا ماشي بني دونك غادي نديرو لارماتور ou bien la scie, donc فيها لو تيب كاينه الهوت اديرونس كاينه ليس فوالا. ملي كتقول هوت اديرونس يعني هذا كيتحرج، ملي كتقول ليس لا كان هذا كيحيد المس. هاد الحروشيه راه ماشي سهله، راه عندها اوبجيكتيف. هاد الحروشيه هادو كدير لا ديرونس، يعني الا ما كانش حد غيتجبر يخرج بالزربه. هذا هو الليس، ما كاينش واحد لا ديرونس، يعني واحد لا ديرونس وندخل البيطون مع لارماتير. باغ كونطخ لا، الا بغيت تجر الحديد غيتشدك مع الحروشيه اللي كاينه، دونك عنده ينقلو لا ديرونس بارابور ليس. دونك هذا فيه دو تيب، فيه 500 وفيه اللي 400 ميغا باسكال، وهذا تا هو فيه دو تيب، فيه 215 وفيه 235 فيه جوج. هذا نورمالمون حنا كنصاوبو به لي زارماتور برينسيبال. وهذا كنصايبو به لي كادر ولا لي بانغ ولا لي تريد. Voilà. Donc maintenant, on est d'accord pour ce qui concerne les armatures. Voilà les types de temps, voilà la scie. D'abord, on a dit. D'abord, on dit l'état limite. Parce que nous avons l'état limite. J'espère que vous avez compris que je continue là, parce que je ne me bouge. Donc, l'état limite, il y a deux types. فيها état limite ultime وفيها état limite service. دابا شنو كتعني حاجه ultime وشنو كتعني service؟ ملي كتقول état limite service يعني كوم اوبجيكتيف عندك انت هو لا ريزيستانس. هذاك لوفراج اللي كتبني سواء ان باتيمون ولا فيلا ولا هكا سي لي لا ريزيستانس ça marche pour ce qui concerne l'état ultime. Même qu'il y a des fissures dans l'ouvrage, et ces fissures que ne fait pas de rupture, donc pas de problème concernant l'ultime. Mais l'état de service là, qui avance que l'ultime, pas de fissure, pas de rupture, pas de déformation, donc comme objectif l'état de l'ultime, on voit la résistance. Ça, c'est l'objectif. Mais l'état de service là, on a la résistance bien sûr. Plus pas de déformation, pas de déformation, pas de rupture, et ainsi de suite. Voilà. Donc, l'équilibre pour des projets économiques, c'est mieux de travailler dans la limite ultime. Et pour les projets, l'équilibre par des projets hot standing, ou bien des terrains, des stades, ou bien des hôtels, donc c'est mieux de travailler dans la limite service. Donc il y a deux cas. Autre chose, une prégénération. Donc, il y a trois cas. Il y en a un peu nuisible, il y en a peu préjudiciable, ou il y en a très préjudiciable, il y a peu nuisible ou là peu préjudiciable. Donc il y en a préjudiciable, donc il y en a très préjudiciable. هذه لي زون يعني من تاع كتقسم على ثلاثه.
il y a des ondes peu nuisibles ou bien peu préjudiciables, il y a des ondes préjudiciables, il y a des ondes très préjudiciables. Ça veut dire quoi? Si vous êtes à Marrakech, donc vous êtes dans une zone peu nuisible, pas de l'humidité. Donc, pas de problème concernant la l'humidité. Donc, on a état nuisible. Il suffit de faire des calculs dans l'état limite ultime, car il n'y a pas de problème. إذا كنت كتخدم في une zone préjudiciable مثلا بحال لو كان مثلا تاع كازا il y a l'humidité. دونك هنا غتخدم l'état limite ultime ou l'état limite سيرفيس. كنتي في ان زون عندهم واحد لامبورطونس دون ليميديتي بحال هكا الفران ولا دونك كتخدم الايطا ليميت التيم والايطا ليميت سيرفيس. فوالا دونك لي زون انا اللي كاين فيها واش عندهم واش عندها دي ريسك بارابور ليميديتي. S'il y a des risques avec l'humidité, c'est mieux de travailler avec l'état limite ultime et l'état limite service. Il prend la valeur maximum. Si vous travaillez dans une zone qui n'a pas de risque par l'humidité, donc il suffit de travailler par l'état limite ultime. Donc il y a 3 zones suivant la préjudiciation peu nuisible, ou la préjudiciable, ou la très préjudiciable. Alors maintenant, on va passer aux formulations. بالنسبة للفورميل تقول في الإطار التيم الفورميل ديالو هي إن إي إيكال 1,35 fois G plus 1,5 fois. وبالنسبة للإطار سيرفيس N service, il y a G plus. Bien sûr, si vous remarquez maintenant, la valeur de l'état limite ultime est plus grande que la valeur dans l'état limite service. La question c'est pourquoi? Car on a dit que l'objectif dans l'état limite ultime c'est selon la résistance. Par rapport à l'état limite service, l'objectif c'est la résistance, plus pas de déformation, pas de rectification. La réponse on va diviser sur cette valeur. Donc, يبان لكم بانه راه ماشي قلنا بلا عكس اللي كاين دابا حنا قلنا بان الالتيم غير لا ريزيستونس، اما السيرفيس لا ريزيستونس ولا ريكتير ولا بزاف د الحوايج. وهنا يبان لكم بان الالتيم كبر من السيرفيس. دونك الجواب هو اننا نقسموا عليها، اون فا ديفيزي sur cette valeur. دونك كبيره غتكون هي الصغيره. Maintenant, je vais vous montrer différents mots. Des verbes d'intention, il y en a 3. Il y a la compression, il y a la traction, il y a la flexion. Très bien. Donc, il y a 3 différents. Je vais vous montrer le poteau. Par exemple, le poteau a une compression. علاش؟ عندنا البوطو هو هذا. كنديروا لي شارج من فوق اللي هي كيجيو من لي بوتر ومن لي دار، ودي شارج كيجيو من تحت من لي بوتر ومن لي دار بوغ افوار لا ريزيستونس باش يبقى ما يطيحش. دونك وقع ليه بحال هكا، وقع ليه ان فورس كتدفع من الفوق وفورس كتدفع من تحت. دونك هذا عنده لا كومبريسيون. دونك هذا ممكن تيصير في الالتيم. غير في الالتيم. كافي. اما بالنسبه لي بوتر لا، وقع لي بحال هكا لي بوتر ولي دار. هادي ستين بوتر هاهي هازينها جوج ديال لي بيي، جوج ديال لي بوتر. لاحظتوا معايا تكون عندها دي شارج من هنا هاهما ديال كابلاج روفيتمون لي دار لي سويت. هنا نيت لي شارج فاريابل هنا، وعندها دي شارج بالنسبه للجهاز. فوالا دونك هذه ne sera pas stable
لان لي شارج كلهم كيجيو لتحت وحنا كنا في دونر دي ان كو لا سوم دي فورس هو ايكال زيرو بور كو ليمون سوا ستابل دونك خصنا دي فورس اللي يدفعوا الفوق غادي يكونوا في نيفو ديال الفيبر الموين هنا يعني البوتر va créer des contraintes في هذا الشكل هذا. الوغ شنو غتلاحظوا هنا وقع لنا دي شارج كيدفعوا من تحت وشارج كيدفعوا من الفوق دونك هذا كومبريسيون. هذه هي لا بارتي كومبريمي. هنا عندنا شارج كتدفع الفوق وشارج كتدفع لتحت دونك هنا تراكسيون. دونك شنو وقع؟ البوتر وقع على بحال هكا هذه كتسمى لا بارتي كومبريمي وهذه لا بارتي طوندي. هي باش تحدد الرجال من تحت حتى علاش ريفليكسيون هو هذا هو يكون عندنا بجوج يكون عندنا تراكسيون مع كومبريسيون. دونك باش نكمل هذا دونك هنا ممكن يجيونا فيه لي سيميل لي بوتر ولي دار وبالنسبه للسيرفيس كنديرو فيها لي سيميل لي بوتر لي دار. بالنسبه للسيميل راه فحال الشكل ديال لي بوتر. شوفوا معايا هنا عندنا البيطون وعندنا لاصق. بالنسبه للبيطون résiste très bien la compression ou résiste mal au niveau de traction عكس لاصق اللي هو résiste بالنسبه la compression ou résiste très bien بالنسبة للبريسيون. دونك حنا عندنا بأن البيطون ريزيست تري بيان في نيفو دو كومبريسيون يعني هاد لا بارتي كومبريمي يسيفي أنها ندير فيها البيطون وعندنا ريزيست مال في نيفو دو تراكسيون. دونك هنا لا بارتي طوندي ما كافيش ندير فيها لاصي دونك غادي نجي لا بارتي تحت فيها لاصي عندنا ريزيست تري بيان في نيفو دو كومبريسيون تري بيان في نيفو ديال التراكسيون. هنا غنعاود على لاصي دونك هنا غندير الحديد les aciers عندهم une bonne résistance par rapport à la traction وعندهم résistance مزيانه par rapport à la compression. عكس مثلا لو بيطون اللي هو ريزيست تري بيان في النيفو ديال الكونستركسيون ولكن ريزيست مال في النيفو ديال لا تراكسيون. دابا غنشوفوا لي شارج. بالنسبة للشارج كاين دو تيب كاين لي شارج بيرمانونت وكاين لي شارج فاريابل او بيان اكسبلوطاسيون. هادو كنرمزو بالجي هادو كنرمزو بكي. هاد لي شارج بيرمانونت مثلا بحال لي بوا بروبر بحال لي ضار بحال لي بوت لي شارج ديما كاينين بحال لي ضار لي بوت بحال كارلاج بحال روفيتمون كارلاج جليج لي شارج فاريابل بحال لي شيز بحال هنا كاين حتى الوزن هنا بحال لي زيكيبمون immobilier بحال طوابل كراسه شي حاجه اللي فاريابل ممكن تكون دار ممكن تكون بحال الثلاجه ماكين الصابون دونك دي زيكيبمون بحال الناس مثلا دونك هادو كيتحسبوا لي شارج بيرمانونت خصك تحسبهم مانيوالمون. لي شارج فاريابل كيتعطيو بار ليستيماسيون يعني دي فالور حنا كنعطيوهم ليك
من تايد نورم وكتستعمل. دونك صراحه عييت، غادي نوقفوا هنا.